ولي ولي ويلي. الله الله. يقول خلو علوانة. هل المايو علوانة، عندهم علوانة. وعد. ايه ابويا خلا مشوا البيت مثل القبور. ايه يا يابا يا ابويا. انا خلا الله خلا صحت بلك الرضيع وياي. الله اكبر. خلوه يصبر بلك المناغة، اوي المناغة علي. لكن الله عليك يا هنالك أم فقدت عبد الله الرضيع وهي رباب، فصاحت ونادت: كاروكك الخالي ارجع لي الغالي، فدوى ارحامي بحالي عبد الله يا ابني، عبد الله يا ابني. اذا مشاركتك وياي يصير احلى. كاروكك الخالي ارجع لي الغالي، فدوى ارحامي بحالي عبد الله يا ابني، عبد الله يا ابني. اجاني الليل قل لي بيش خلصن ايه او كاروكك الخالي شلون الزن. الله. اللي مناغه هذاك يتحول الون. يا جنة دنيتي وين ذبحت الجنة، يا جنة دنيتي وين ذبحت الجنة. هو القطع نحرك ما فكر بعمرك، لعنة الله عليه. هو القطع نحرك ما فكر بعمرك. انا امك يتحرك عبد الله يا ابني، من نظم الشاعر سعد العبودي. احسنت. طيب الله انفاسك، موفق ان شاء الله، تاهلت ويانا بالدرجة الكاملة، كل التوفيق ان شاء الله. نستمع ملاحظة من محمد الحلفي. حبيبي استاذ علي الله يديمك سيدنا، بدي اروح لك يا جزاك الله الف خير. الله يسلمك. الله يوفقك. يعني بالابوذيه بالعلواني على قولة سيد سعيد، اول ما سمع صوتك قال علواني علواني يسوي هيك. معروف.